السلام عليكم. اخوتي المغاربة، بغيت نتكلم معكم اليوم في هاد الظروف ديال هذه كورونا فيروس. إلا فكرنا مزيان وبغينا نحلوا هذا الأمر ديال كورونا، بأننا نجد أن فيها رحمة للناس في العالم بأسره. هاد كورونا فرضت على الإنسان باش يبرك ويبقى داخل البيت ديالو باش ما يتقاش بهذا المرض. سبحان الله العظيم انها دفعت المسؤولين ودفعت بعض الناس اللي كانوا ما كيقدروش خوتهم المغاربه وما كيخموش بانهم راهم تحت امر الله. اليوم بداو كيعطفوا شيئا ما ويتكلفوا بالقوت ديال الناس اللي ما عندهم شيء، ولأن ذلك راه ما يمكنش لهم باش يغطيو كل شيء الناس وغادي يرضيو الناس. حنا الإنسان ما مربيش بعدا أولا على واحد الخير، وثانيا أنه واجهت في ظروف نحنا نقولوا الله يكون في العون، ظروف صعبة عليهم. غير هي عطاتنا واحد الدرس جميع بأنه راه ما كاين لا مسؤول ولا مسؤولية، كاين المسألة هي عند الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى عطى هذا الأمر كل شيء دخل سوق راسو، كل شيء ولا كيقول يا راسي. يعني واحد اللحظة من يوم القيامة هاد كورونا اللي غادي نستافدوا الإخوان، وهو هذا عقاب من الله سبحانه وتعالى، نحمدوه ونشكروه، يعني وجهه، وفي نفس الوقت أنه هو إنذار وتحذير باش الناس يعرفوا بأنهم راهم مسيرين ليسوا بمخيرين. وأن الله سبحانه وتعالى في القرآن يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. يا ربي تحفظنا من الفسق ومن الفاسقين. حنايا هذا الأمر ديال كورونا يعني راه خص نبهنا مثلا العيب ديالنا، خصنا نراجعوا في نفوسنا. لكن الإخوان لكل حاجة لها أسباب. هاد الناس اللي ما بقاوش كيعرفوا الله، وهذا شنو هو السبب؟ دابا كنسالوا ناس علماء وباحثين وذا، المساله بسيطه، هما كيشوفوا بواحد النظر بواحد البعد وباغيين يخلقوا شي حاجه اللي هي حنا بشر ضعاف عايشين تحت القدره الالهيه، ما طبقناش الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، انه ارسل لنا هذا الوباء باش نراجعوا النفوس ديالنا ونعرفوا بان هو راه كاين الله. وحنا هذا السبب ديالنا ديال اننا نسينا الله، نسانا الشيطان نعلة الله وعليه. لأن الشيطان تعرض لآدم عليه الصلاة والسلام، ومن بعد آدم جاء الأنبياء والرسول. وإحنا في القرآن أخبرنا الله سبحانه وتعالى قال لك يعني عندكم وقع لكم ما وقع لأبوكم آدم، خرج الشيطان، الحذر من الشيطان. بنادم كيتبع الشيطان. بعض الناس في العالم أنهم ما خدامين مع إبليس وخدام معهم مزيلين من الأعمال ديالهم، والناس الاخرون في دول وهذا كيقولوا ديك الدوله الفلانيه ولا الدوله الفلانيه خدامه دايرين ما دايرين والو. اللي بغى يدير شي حاجه وهينو دابا في هذا الوقت هذا يعطينا شي حل ولا يلقى لنا شي حل. لهذا اللي بغيت نقول للمغاربه، راه حنايا المغاربه والجزائر وتونس الدول العربيه والمسلمه سماها الله سبحانه وتعالى في القران خير امه اخرجت للناس، من المملكه السعوديه اللي سمحت في هذا الموقف الى باقي الدول. يعني كاع الدول اللي كيمشيو كيديروا العمره ويمشيو للحج هما من الامه ديال سيدنا محمد، وهي خير امه خرجت للناس تامر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. هذا الشيء ما طبقاتوش هذه الامه، وعندنا علاقه مع البشر في الدنيا احنا اللي خصنا نوصلوا لهم. راه ربي سبحانه وتعالى ارسل هذه كورونا على حسب الفهم ديالي والتقدير ديالي، ارسل هذه كورونا للعالم كله. احنا كأمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف، وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل داء دواء، والله سبحانه وتعالى يعني فوق الكل قال أدعوني أستجيب لكم. ما قالش هنا أمرنا بأمر الجمع ماشي بالفرد أو المثنى، قال لك أدعوني أستجيب لكم. وكاين الدعاء لكن الامر ديال الله يقول لك يعني كيقصد الفرد كيامرك كيقول باش يدعيه. على ايين حنا بما اننا حنا خرجنا خير امه تامر بالمعروف وتنهى عن المنكر، راه عندنا دابا الفرصه. ربي سبحانه وتعالى قال لنا نوضوا وحدوا الكلمه ديالكم، رجعوا لله سبحانه وتعالى، رجعوا للكتاب
وغنطلبوه باسم الامه ديال سيدنا محمد. عندها دعاء كتضرع به الله سبحانه وتعالى، وحنا هذا الدعاء ديالنا غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم، لان الله ما كيكذبش وما ما كيعاجز هذاك، ما كيخالفش الوعد ديالو، غادي يستجب لنا. ملي غادي يستجب لنا ان العالم كله غادي يقول اواه، كيفاش واحد البلد من واحد الامه، واحد البلد من واحد الامه دار واحد الدعاء هذا سيدي، وراه ترفع هذا البلاء عليهم ولا ترفع على ذاك. هنا غادي هما يبداو يفتشوا على هذه الامه ديال محمد، كيفاش من هو سيدنا محمد ومن سيدنا محمد. غادي يلقاو الاسلام، حنا غنشرحوا لهم الاسلام اللي مسمينا حنا الارهاب. راه حنا ما حناش ارهاب، حنا دين ديال الرحمه ونبي ديال الرحمه جا كسائر الانبياء السابقه. لانه نشرحوا لهم بانه راه ما كاينش شي دين هو الوحيد واللي كاين من نهار اللي امر عليه الله من ادم، راه هو الاسلام. راه كاع الديانات الاخرى راها باطله، ونشرحوا لهم هذيك الساعه السبب كيفاش بطلت هذيك الديانات. ولهذا الامر سهل، ربي سبحانه وتعالى قادر. كن مع الله يكون معك. حنا جماعه خصنا نكونوا مع الله، غادي نطلبوا الله سبحانه وتعالى ان شاء الله وغادي يستجيب لنا. ولما يستجيب لنا الله ان هذا الدعاء غادي يوصل للعالم كما وصلت كورونا. وملي غادي ترفع كورونا من العالم غتكون السبب ديالها وهو الامه ديال سيدنا محمد. ونقول لهم بانه راه ما حناش حنا اللي رفعنا، حنايا طلبنا الله، راه كاين هناك الله. ونقول لهم هذه المعجزه ديال هذا الله، هذه كورونا اللي جات ما عندها لا رجلين لا يدين لا طيور لا تفراخ لا جناوح لا والو وما كتشاف شيء. هنايا خصنا نعرفوا بانه راه الله راه كاين في الدعاء. واحد الدعاء كنقولوا الحمد لله الذي رفع السماء ووضع الارض ونصب الجبال وارسل الريح واظلم الليل واضاء النهار وخلق ما يرى وما لا يرى، كما خلق ما يرى وما لا يرى بحال هاد كورونا، ولم يحتج في عونه الى احد من خلقه. سبحانك ما اعظم شانك، لمن تفكر في قدرتك علوت بعلوك ودنوت بدنك وقهرت خلقك بسلطانك، فالمعادي لك منه في النار ومد لك نفسه من جناء الى اخر الدعاء شويه طويل، وراني يديرون الفيديوهات وكاتبوا في الفيسبوك في صفحات. لان ملي غنقول لهم حنا طلبنا الله. الاخوان انا كنعيش في ايطاليا، اقسم لكم بالله الى يوم ترجمت الدعاء، ماشي هذا الدعاء ترجمت يعني واحد الكيفيه بغينا باش نقولوا هذا الدعاء وباش نبداو نصليو ونطلبوا ولو في البيوت ديالنا. تقدمت عند واحد السيد من الامن، ملي هضر عطاني واحد شويه ديال الوقت، قال لي كانوا واعيين كيديروا المراقبه. ملي كيشوف داكشي سمع لقاني كاتب بالطليانيه الله، قال لي نو ما كاينش الله، لا ما كاينش الله، حيد عليا. هاد الناس خاصنا نصدموهم. كيصدمك هو ملي كيقول لك ما كاينش الله، اش كتحس براسك وانت معاه في البلاد ديالو؟ وخاصك تحترم القانون ديالو. ومن عاشر قوم صار منهم مثلا، وعني البلاد اللي فيها خاصك تخضع للقانون ديالها. وخاصنا حنايا الا كان نوريهم الدين نوريه لهم بالمعامله. حنا الا بغينا نوريهم الله غنوريه لهم بالمعامله ديالنا حنا، او تعاملنا مع هذا اللي رسل هذا البلاء، وعرفنا بانه راه مسؤول من عند شي واحد اكثر من عنده القدره اكثر من القدره ديال البشر، وكاين في الكون. ولكن فين كاين هو في الكون؟ هو كيشوفنا وحنا ما كنشوفوش. علاش كيشوفنا ما كنشوفوش؟ هو كيشوفنا وكيسلط لنا الريح والشتاء والحراره وداك الشيء، وحنايا ما كنشوفوش كيفاش ترسل الحراره وكيفاش الموتور اللي يحرك ذاك المحرك اللي يحرك باش تصيفط البرد ولا صيفط لنا الشتاء ولا صيفط لنا الحراره، ما كنعرفوهاش. ولكن في العلم ديالو في القران راه موضح كيفاش كيكون الحراره وكيفاش كيكون البرد وكيفاش هذه. خاصنا حنا لهادو اللي هما كيقولوا العلم متفقين، راه قال لهم العلماء الله سبحانه وتعالى حيت كاين في سوره الرحمن وإن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات فانفذوا ولا تنفذوا إلا باسم سلطان، يعني العلم باسم الله. ولهذا الإخوان باش ما نطولوش، هذا راه يحتاج شوية لشي ناس ديال اللي كيفهموا أكثر مني. أنا النقطة اللي بغيت نشير لها، لا يجازيكم بخير، احنا في المغرب، أنا كنقصد المغاربة وأنا كمغربي، بغينا المغاربة ما يبقاوش يشاركوا في الانتخابات. والان قبل المشاركه ديال الانتخابات باش نوريو لهذوك الناس اللي مضيعيننا قبل ما تكون كورونا، واللي هما خرجوا على المواطن المغربي بشي امور تاع يعني كره يبقى بارك في البلاد ديالو. مثلا نموذج هو انا. احنا بغينا في هذا الوقت نتجهوا لله سبحانه وتعالى، وراه اخوتي يكونوا على يقين بان والله سبحانه وتعالى لا يخلف الميعاد، غادي يستجب لنا، وغادي تكون هذه واحد الضجه في العالم باسم المغاربه انهم اتجهوا لله سبحانه وتعالى
وغادي من بعد راه كاين ولاو ملحدين من المغاربه ومن بعض الدول العربيه كيقول لك الله ما داير والله ما كاين هذا. هنا الاخوان غادي نقول لكم بغينا نطالبوا الله في هذا الوقت ديال كورونا قبل ما توصل هذيك 2021 ديال الانتخابات، باش ملي غادي نقول للناس حنا ما باغينش الانتخابات التشريعيه، يعني عندنا الدليل القاطع وعندنا الحجه على ان الانتخابات ما غاديش يحيدوا علينا كورونا ولا الاحزاب ولا القانون الوضعي، ولكن الدعاء كيبقى ما بيننا وبين الله سبحانه وتعالى. غادي نشوفوا نقولوا لهم حنا ما بقيناش بغينا هذاك الشيء، بغينا نطبق شريعه الله، الشريعه نطبقوها في المغرب مع خوتنا المغاربه ونكونوا قراب الله ونكونوا مزيانين مع الله سبحانه وتعالى. وهنايا غادي نحبس في هذه القضيه لان فيها كلام كثير، وغنقول لكم علاش كنقولوا ما خصناش نديروا انتخابات. تعرفوا سيدي الاخوان، الاحزاب السياسيه مشكله، انا كنقول لكم مشكله بداك الظهير الشريف ديال 16 نوفمبر 58 اللي هو ظهير كيتسمى في ذاك الدستور المزيف المزور الدستور المغربي، ولكن هذا الظهير كيخدموا على باسمه او على ظهره مستغلينه ناس خارج الوطن، وكيشكلوا احزاب اسم خونه داخل المغرب، وكيدخلوا في جميع الاحزاب باش يهرسوا القوه ديال الاحزاب، ما تكونش شي حزب معين تبقى كل شيء ضعيف ويكون داك الشيء مستهوي وبقى يتحكموا هما عن بعد. انا نقول لكم دابا مثلا ناخذ النموذج ديال 2016 انه الانتخابات خلال الحمله الانتخابيه بن كيران يعني كان كيشوف الامور وكيوضح وله الامكانيات والقدره باش غادي يدير، وغادي قال لك خليونا نخدموا وفعلوا ترك وعطى توضيحات يعني بمعنى الكلمه على العيوب وشكون اللي قام بالعيوب، وهو اكبر عيب قام به وهو بن كيران. لان الاخوان ملي الانسان ملي كيطلع الانتخابات راه كيولي عنده شكون الشعب اللي مرخص ليه، لان صوت عليه رخص ليه رخصه جماعيه باش يقود ديك السفينه او ذاك الكار او ذاك التران ديال المغاربه غادي به الامام. الانسان ملي كيكون غادي، نعطيكم مثال، ملي كيكون غادي في السياره ديالو عنده رخصه، حصل على رخصه، ملي كيركب في السياره خاصها تكون تهيئه بالمعدات ديالها مزهزه، الرويد مزيانين، الفران كذا، المرايات، مرايه عنده قدامه، مرايه في جنبه من هنا ومرايه من هنا، وغادي حاضي هز معاه خوتو ولا ولدو ولا راسو ولا ما نعرف، المهم غادي في السياره، غادي في الطريق ضابط المسائل. بالنسبه للانسان ملي كيكون ولا في الحزب وكيطلع للحكومه ولا غادي مسير شعب، يعني بحال راه ركب في الكار ولا في التران، وملي كيركب في الكار كيشوف دوك المرايات. دابا شنو هو ملي كيكون يشوف المرايات معناه انه في السير ديالو باش ما يخطاش وما يوقعش ليه شي خلل، وكيكون واحد المرايه دايرها قدامه مره كيشوف ديك العيوب اللي كان يهضر عليها وراه، كتبان ليه ديك المرايه الناس وراه كي دايرين، هو كان كيهضر بقى يتذكر في ديك التصويره اللي كيشوف قدامه، هو ما كيبقاش في ديك المرايه، في ديك المرايه العفو كيدير التصويره ديالو هو الشخصيه كتغطي داكشي اللي كان وراه وكان كيشوف فيه البارح وكان كيهضر عليه باش يصلحوا اليوم، كيولي دار التصويره ديالو كيشوف راسو وراه غادي في الجنب، كيشوف من هنا ومن هنا فين وصل، واش غادي ديك او فين وصل بهاد، حيت هذيك الكاميه ولا هذاك الكار ما كانش طامع باش، ولكن يعني الرخصه ديال الشعب هي اللي وصلته باش يطلع للكار ويمشي يتسارى به. حيت كيكون الانسان في واحد المنطقه في واحد المكان او واحد المدينه من المدن هذه، ومن بعد كيولي كيمشي للبرلمان وكيمشي يسافر برا وكيولي يمثل المغاربه، وهذا يعني كيولي عنده واحد كار ولا طياره راه كيتسلمين باسم المغاربه. كنقول لكم بانه هو بن كيران في الحمله الانتخابيه ديال 2016 انه فضح واحد العيوب ديال الناس من حزب وهما ديال ديك الاصاله والمعاصره، ولكن وقال العيوب شنو هي، وملي طلع هو للحكومه هذوك العيوب اللي قالها اللي وضحها للملك وغضب الملك على هذوك الناس هي اللي جعلت الناس باش يدخلوا للحبس ديال الحسيمه. معناه قال لي هذوك الناس راهم كانوا كيديروا بشي امور، ومع العلم انهم هما كانوا مسؤولين، الاكثر ديالهم مسؤولين في الحسيمه، المشاريع اللي كانت في الحسيمه وكان مدشنها الملك محمد السادس ما تمت شيء، هما المحليين كيمثلوا هذيك الجهه. ملي بن كيران طلع كيقولوا خلي بن كيران كان ديك الهضره هو يدير، هو في نفسه واش كيقول دابا انا نتفرج فيهم هما غادي يديروا، لا سيدي انت يا بن كيران انت اللي دخلتي الناس للحبس، لانك ملي طلعتي للحكومه صيفط الناس المعنيين
كل واحد اللي كتهمو شي حاجه يبحث ويدير التقارير ويجمك ويدير الاجراءات ديالك. انت ما درتيش وكتسنى بالملك يدور فيهم، وهما تما باغيين يديروا كيتسنوا الملك باش يقول لك انت راه حتى ما درتيش، وفعلا ما دار والو. ولهذا كاينين الناس مدفوعين من برا. جات المره الثانيه ديال الانتخابات داروا ليه ديك العرقله باش ما يطلعش شيء لذاك، لانه هو شيئا ما متجرئ قبله باش يكون من العداله والتنميه. هذاك العثماني بكل احترام ما يستحق والو، ضعيف الشخصيه وضعيف الاراده وضعيف الافكار، هي جوج. وكنحترمو كل مغربي كيكون باغي يخدم، ولكن راه ما عندكش تجربه ما تناقش. ولا حتى لا مشيتي ولقيتي داك الشيء جيب العيوب وقول وحط سوارت للناس وقول ما انا راه ما قديتش، ولكن ها علاش ما قديتش، شكون اللي يقدر اخويا انا علاش ما قديتش، نتحمل المسؤوليه وما بغيتش غدا باش تلوموني. وهذا لا قلت شي واحد دابا وندرسوا الحل لقينا نشوفوا اللي يدير، نشوفوا شي حزب اللي يخدم نشوف. ولكن هذا الشيء كله راه نقول لكم الصراحه حتى واحد ما يقدر يدير هذيك المسائل، لان فيها اياد خافيه خارج الوطن. الحكومه كان دائما انا في الاشرطه كنقول لكم قراو البند 75 في الدستور، غتلقاو الحكومه يعني عصابه مصطنعه باسم مغاربه ولا حول ولا قوه للمغاربه قدامها. هذا علاش كنقول لكم ودي غنمشيو مع الله سبحانه وتعالى، وتكون غير النيه مزيانه والله غادي يدير لك حل. حنا ما باغيش، حنا ما غاديش نلقاو الحلول. يلا واش كاين شي واحد غادي يكون اكثر من الله وهو اللي كيعرف، والله هو اللي كيعلم، والله هو اللي كيدري. سيدي حنايا عسطوله، ولكن بغينا نديروا الشريعه الاسلاميه وخليونا مع الله سبحانه وتعالى. راني درت واحد المقال في الفيسبوك، وعطيت العنوان الناس، قلت لهم على هاد كورونا ما تمشيوش ديروا الانتخابات، ها كورونا ها جات قالت واش قالت، راه وصلت للناس، هي راه غير مسؤوله وراها كتحترم كل واحد، ولكن دابا هي غتمشي في حالها. ولكن قلنا لهم حنا ودي جاب جوج، قلت لهم جوج المسائل، قالت لهم بان الله كاين، ولكن علاش السبب علاش جات هنايا كاين الشطر الاول والشطر، قلت لهم الشطر اللي عرفناه هو بان حنا هنا مع الناس الله، ولكن الشطر الاول اشنا هو. وقلت لهم اللي لقى الشطر الاول يتصل بالعنوان، اعطيت الموقع ديال العنوان في الفيسبوك، درت الموقع وهو لا اله الا الله محمد رسول الله، اللي بغى يتصل بهذاك الموضوع بهذاك العنوان. ولهذا خصنا نفهموا، خصنا نمشيو عند الله سبحانه وتعالى ونتكلوا على الله سبحانه وتعالى، وهو اللي غادي يوفقنا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.